جميعنا لديه صورة شخصية يبينها أمام الناس سواء بدراية منه أو بجهل. تكون هذه الصورة بمثابة العلامة التجارية للشخص حتى يسوق لنفسه بالشكل المناسب. لكن كيف نكون الصورة الصحيحة وما أهمية هذه الصورة في عصرنا اليوم؟ كل هذا وأكثر سنناقشه مع ضيفنا في الاستديو محمد الكعبي، مستشار التسويق عبر الإنترنت. يا هلا ومرحبا فيك. أهلا وسهلا فيك، يسعد صباحك معنا. صباحكم الأسعد. مثل ما كنا نتكلم وراء الهواء، هل لكل أحد فينا صورة تجارية أو شخصية في الإنترنت؟ في مقولة مشهورة عند الناس لما يسمعوا بأخبار قيلت عنهم شو ردهم؟ يقولون اسمعوا مني ولا تسمعوا عني. صحيح. هذا أول وعي من أي شخص أنه في صورة تتكون عنه عند الناس دون التحكم فيها. حلو. فهنا سواء بالإنترنت أو من غير الإنترنت كل شخص عنده صورة في أذهان دائرة. فهي الصورة الشخصية أول شيء عندها مكونات وعندها دائرة تصل لها. اليوم الإنترنت سمحت للصور الشخصية لعديد من الأشخاص أنه توصل العباد حول العالم. نعم. صحيح. غيرت المقاييس كلها والمعايير. يعني لم تعد تقتصر أنه في نطاق العائلة أو الأصدقاء أو زملاء العمل. صحيح. كل الناس صاروا ممكن يعرفوا أي حد. الحدود يعني أزيلت. طيب، ما أهمية اليوم تكوين صورة شخصية تحديدا على الإنترنت والسوشيال ميديا؟ يعني أنا من الأشخاص اللي ما كنت جدا فعالة بصراحة بالأول على السوشيال ميديا. بالضبط. يعني زميل فيصل هلأ كان عم بيقول لي أنت من جديد بلشتي تتنشطي على مواقع التواصل. ما أهمية فعلا تكوين صورة شخصية؟ ممكن ننظر للأمر من زاويتين. في أشخاص يحتاجون في نطاق عملهم أنهم يكونوا صورة شخصية. صحيح. يعني هذا ممكن يكون قائد أو هو في السيلز. نعم. يحتاج أنه يوصل للزبائن اللي هو يتكلم معهم. وفي أشخاص نظنهم عاديين لكن هم عندهم رسالة. صحيح. عندهم طاقات إيجابية يحبوا يوصلوها للعالم. هذوما هدفين ممكن يكفيوا الشخص عادي أنه يبدأ يشتغل على صورته الشخصية. لكن بعض الأحيان نشتغل على مشروع للحماية. اليوم أنا يعني أدعو أي شخص ياخذ اسمه ويحطه على جوجل ويشوف شو النتائج اللي تطلع له. تجربة على الإنترنت يحط اسمه ويشوف شو يطلع. هذه أول خطوة عندي أنا، أنه حماية الاسم. أنا كمحمد الكعبي اليوم لما لو واحد يروح يدور علي في جوجل يعني ماذا سيجد؟ هذا هو السؤال. هاي هي الصورة المرفقة بمحمد. بالضبط. لأنه اليوم سواء نتقابل في العمل مقابلة عمل أو أحاول أنا في نطاق شغلي أحاول أني أبيع البرودكتس متاعي. أول ما تنتهي المقابلة الشخص اللي كنت معه أول حاجة يعملها يروح يبحث عني. نعم. لو أنا ما كنتش مهتم بالشيء هذا في خطر. صحيح. ما الخطورة؟ الخطورة أنه تركت الأمر لغيري أن يتحدث عني. هذا شيء. ثاني شيء، اليوم احنا في 2018 صار من الغريب أنه في أشخاص ما عندهاش وجود على الإنترنت. فحتى هم لما يبحثوا عنك وما يلقوكش يقولوا ممكن في أشياء في موضوع غامضة. صحيح. نعم. صحيح. طيب كيف الواحد يسوي اسمه بيرسونال براندنج؟ يعني كيف الواحد يقدر يسوي براند باسمه؟ هي في مراحل. سألتك السؤال هذا. صح. شو الخطوات؟ هو في مراحل. يعني ممكن من أبسط ما يكون أنه تحجز كل الأسامي على مواقع الاتصال الاجتماعي. نعم. يعني مواقع الاتصال الاجتماعي كل يوم في عديد من المواقع يتم إنشائها. فهذه أسهل طريقة. أو إنك توحد الاسم في كل التواصل الاجتماعي. ما تتطلبش وقت، ما تتطلبش مجهود، ما تتطلبش تكلفة. فأول شيء هذا حمية اسمك. لكن لو هدفك أنه عندك رسالة تحب توصلها للعالم لازم تعمل استراتيجية لصناعة المحتوى. نعم. سواء بالكتابة أو بالصور أو بالفيديوهات. وهذه احنا يعني في شركتنا نساعد الناس أنهم يعملوا استراتيجية تواصل. نعم. كيف تبنوا هذه الاستراتيجية بناء على شخصية كل شخص أم ما المعايير اللي تعتمدوها؟ صحيح. أول خطوة أنا هذا شيء أؤمن به أنه كل إنسان في العالم عنده شخصية على حدة. شخصية خاصة به. فنفهم ما هي قيمه، نفهم ما هي الأشياء التي هو مختص فيها.
نفهم من هم الناس الذين هو يبحث عن التواصل معهم. جمهور يعني، جمهور، تارجت اودينس. بالضبط. لما نحدد هالاشياء هذه ممكن نعمل استراتيجيه، نعمل له شعار، لوجو، نعمل الويب سايت، نعمل صفحات، صفحه على الفيسبوك، على الانستغرام، ميديوم، يوتيوب، حسب اهدافه. نعم. لانه في اشخاص ممكن مثلا اللينكدين يكون عنده اهميه ليهم اكثر من الفيسبوك، اكثر من منصه ثانيه. صحيح. تكلمنا وراء الهواء على انه بعض الاشخاص في العمر ال40 بيتابعوا اشخاص عمرهم 16 سنه، هل هذا الشيء صحيح؟ يعني هل يعتمد على المحتوى، او انه يعني انا عمري 49 بتابع واحد 16، هل يعتبر هذا الشيء صحيح؟ واقتدي فيه، معلش المقاطعه. هذه خطوره الفراغ. لما يكون في فراغ من سيملأه؟ هو كان في فراغ على الانترنت وعلى السوشيال ميديا تم ملئه من ناس عمرهم 16 سنه و20 سنه. انا اليوم يعني مش يعني نحب اللوم، لكن كان في فراغ، والناس اللي عندهم الاختصاص، ذوو الاختصاص، تركوا المجال. صحيح. اللي صار بالانترنت وبالسوشيال ميديا انه قواعد اللعبه تغيرت. نعم. لو نرجع 30 سنه حتى واحد يصير عنده بيرسونال براند ويصير معروف فيها جهد ووقت وتكلفه، واشخاص معينين. صحيح. ايضا اشخاص معينين يعني كانوا هم بحاجه للبيرسونال براندنج، لكن اليوم اصبح الموضوع منفتح للجميع. هم قبل لم يكن يتم السماح لاي شخص انه يطلع على الهواء. صحيح. ليش؟ كان يصير انه في سكرينينج. اليوم بالسوشيال ميديا من غير ولا فلتر. صح، الجميع متاح له، اي حد. طيب محمد، بالمقابل يعني في رأي مضاد يقول انه عند التحكم بصورتنا بشكل جدا دقيق ومدروس نحن نفقد نوع من الحقيقة او المصداقية، يعني مثل ما بيقولوا فيك، او دائما عم نحاول نمثل على الناس. صحيح. ما رأيك بهذا الموضوع؟ صحيح، هو موضوع مهم، والإنترنت هي امتداد لحياتنا الطبيعية. الإنترنت مش أنه شيء أضفناه، مش حياة جديدة، هي نفس الحياة. احنا من قبل لما نكونوا في مجموعة ويكون إنسان سلبي في وسطنا بطريقة آلية يتم حذفه من المجموعة. فالأمر هذا تعدى للسوشيال ميديا، فصار الإنسان يخاف أنه يظهر بصورة سلبية مخافة أنه الناس تبتعد عنه. صحيح. طيب هنا ممكن كثير من الناس اللي هي راحت وعملت صارت انفلونسرز وعملوا براند متاعهم صاروا يعيشوا في أكذوبة وحياتهم الحقيقية بسبب هذا الضغط المجتمعي الذي انتقل أيضا إلى الحياة الافتراضية. سؤال بسيط، مثل ما نعرف الآن في السوشيال ميديا صار في إنه أكثر اللي عندهم محتوى وما عندهم محتوى الكوميديين. كيف إحنا اللي عندنا رسائل والناس اللي عندها رسائل كيف تقدر تواكبهم؟ نصيحة أخيرة بإيجاز. هو السؤال يقول لك أحسن 1000 فولور أو مليون فولور. الأحسن هو لما يكونوا ال1000 فولور انجيج معك، لأنه بعض الأحيان يكون عندك مليون ولا سائلين عنك ولا أنت أثرت فيهم ولا غيرت فيهم. الحكمة بالنوعية ليس بالعدد. بالضبط. شكرا محمد الكعبي، مستشار التسويق عبر الإنترنت، يعطيك ألف عافية. شكرا لك. شكرا جزيلا لك. شكرا.